السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لكم من قلب مدينة أكادير والنواحي. إخواني أخواتي، اليوم إن شاء الله غادي نهضروا على الميرتيل. بالنسبة للناس اللي بغات يعني تخدم في الجني ديال الميرتيل، ما عليها إلا تواصل معايا على هذا الرقم اللي كاين في هذا الفيديو. وبالنسبة للخدمة إخوان، خدم تخلص الخلاص ديال النهار. إخوان اللي بغى يخدم مرحبا. بالنسبة للناس اللي بغاو يخدموا، وبالنسبة لل trajet يا اخوان، راه كاين عندنا حاسي، كاين عندنا سيدي بيبي ودريد و rond-point ديال ايتو ميمون والخميس ايت عميرة. الخدمة راه مضمونه اخوان. بغينا شي ناس يكونوا معقولين، الناس اللي يعني يهضروا معاهم ويجيو ويخدموا على ريوسهم، والناس اللي ما عندهاش la carte nationale، يعني كلشي يخدم، ما عندناش مشكل حنايا في l'âge ولا، يعني كلشي غادي يخدم، ما عليه الا يتواصل معايا. بالنسبة للثمن اخوان، ادخلوا عندي الواتساب باش نشرح لكم ونعطيكم الاثمنه. بالنسبة اخوان يعني الثمن كذلك، بالنسبة لهذا التوقيت اخوان، راه من 7:30 ديال الصباح حتى ل 3:30. اخوان اللي بغى يخدم على راسو ما عليه الا تواصل معايا. كنتسنى les appels ديالكم وكنتسنى انكم تدخلوا عندي الواتساب، والله يسهل عليكم ويسهل على امه محمد. تحياتي لكم والتقدير من قلب مدينة اكادير. تبارك الله عليكم.